مكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فيديو جديد. شايفين الإعلام الرياضي المصري طبعا وشائعات كبيرة جدا طبعا عن صفقات النادي الأهلي. وشفنا كابتن مدحت شلبي بالأخص طلع وقال في خناقة بين مجلس إدارة النادي الأهلي ومارسيل كولر، وبالذات محمد رمضان وخناقته مع مارسيل كولر بسبب إن النادي الأهلي عايز يتعاقد مع لاعبي زد، وهم طبعا عبد الرحمن البنوبي واللاعب ايضا مصطفى زيكو. وبيقول طبعا ان دولت مش رغبات كولر الاولى، وان كولر بيتخانق مع محمد رمضان بسبب هذه الصفقات، وان كولر طبعا عايز مهاجم اجنبي فقط. خلونا نروح بقى للحقيقة اللي كشفها استاذ ابراهيم المنيسي، وقال ان طبعا الاهلي في اتجاهه لحسم صفقتين، طبعا لاعب اجنبي والاخر محلي. اللاعب الاجنبي هيكون لاعب اجنبي مهاجم راس حرب، وكولر طلب لو الاجنبي المهاجم ده بيجيد اللعب في الجناحين هيبقى افضل طبعا بالنسبه لمارسيل كولر، والافضل بالنسبه لكولر يكون هو لاعب جناح ويجيد اللعب كرأس حربة طبعا ومهاجم صريح. فالنادي الأهلي بيعمل على حسم هذه الصفقة خلال الأيام القادمة. خلونا نروح للاعب المحلي. النادي الأهلي طبعا بيتعاقد معاه لعيبة قوية جدا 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 زي ما كلنا عارفين. اللاعب المحلي خلاص الأهلي قرب من الإعلان عن اسم اللاعب خلال الأيام القادمة القليلة أيضا. وطبعا زي ما كلنا عارفين إن رغبة كولر المهاجم الأجنبي، قولا واحدا الكولر عايز لعيب أجنبي سوبر مهاجم، وده اللي الأهلي بيعمل عليه في الوقت الحالي. خلونا نروح ليه طبعا كشف المنشطات واتحاد الكرة مش عارفين لحد دلوقتي ساكت ليه. كلنا عارفين ان قبل اي بطولة طبعا بيتم الكشف عن المنشطات للعيبة. لحد دلوقتي لم يتم طبعا كشف منشطات لأي فرقة من أو أي نادي من الأندية المسافرة لدولة الإمارات العربية الشقيقة، وخصوصا إن الماتش خلاص فاضل له 4 أيام فقط على الابتداء. يعني المباراة الأولى هتكون بين الزمالك ونادي بيراميدز يوم 20 أكتوبر المقبل، والنادي الأهلي أيضا مع نادي سيراميكا مباراة هتكون يوم 20 أكتوبر أيضا مساء في دولة الإمارات العربية الشقيقة في العاصمة أبو ظبي. زي ما كلنا عارفين بنتمنى التوفيق إن شاء الله لكل الفرق المشاركة في هذه البطولة، وإن احنا نشوف بطولة تليق باسم الكرة المصرية والفرق المشاركة في هذه البطولة. هنشوف الأيام اللي جاية هيحصل إيه. طبعا خلاص فاضل 4 أيام فقط على المباراة، فبنتمنى من اتحاد الكرة السرعة في هذا الأمر وهذا الموضوع، طبعا بسبب إن خلاص ما فاضلش أيام كتير على مباريات بطولة السوبر المصري للأندية الأبطال. خلونا نروح مع حضراتكم دلوقتي اللي بعد كده. معانا طبعا منتخب مصر كان بيواجه منتخب موريتانيا في طبعا تصفيات أفريقيا في الجولة الرابعة. كلنا عارفين ان المنتخب المصري فاز في ال3 جولات الماضية، وفاز في هذه المباراة ايضا بهدف مقابل لا شيء. منتخب مصر كان بيلاعب موريتانيا هنا الاول. المباراة الاولى كانت هنا في استاد القاهرة لما فاز منتخب مصر على منتخب موريتانيا بطبعا هدفين مقابل لا شيء. سجل الهدفين طبعا لاعبنا المحترف في الدوري القطري محمود طبعا حسن تريزيجيه، وطبعا الهدف الثاني سجله نجمنا المصري المتألق جدا واللي بيقترب من تحطيم رقم قياسي سجله حسام حسن باسمه، وانه يكون الهداف التاريخي لمنتخب مصر خلال الايام القادمة. سجل الهدف الثاني طبعا لمنتخب مصر محمد صلاح. ده كان في المباراة الأولى أمام موريتانيا اللي كانت هنا في مصر. الهدف الأول طبعا جاء من تسديدة قوية من تريزيجيه، والهدف الثاني كرة عملها مروان عطية لاعب النادي الأهلي بوجه القدم الخارجي لمحمد حمدي اللي جري خطوتين وعملها بالعرض لمحمد صلاح. محمد صلاح لقى الجون فاضي قام حاططها في الجون وسجل ودون الهدف الثاني لمنتخب مصر. الهدف بتاع النهارده شفنا طبعا إبراهيم عادل لما نزل قلب طبعا معطيات المباراة وشكل المباراة.
إبراهيم عادل لعيب كبير جدًا، جدًا، جدًا. أتمنى إن إبراهيم عادل ياخد فرصته في الاحتراف، لإنه لعيب قوي جدًا، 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 وهيفيد المنتخب المصري خلال الأيام القادمة إن شاء الله. فباتمنى له كل التوفيق، وإن نادي بيراميدز يسيبه يحقق حلمه، لإن حلم أي لاعب مصري هو الاحتراف في الخارج. وبالنسبة لإبراهيم عادل، لإنه كان جاي له عرض من نادي قوي طبعًا في الدوري الأسباني. منتخب مصر فاز النهارده على موريتانيا بهدف إبراهيم عادل، وخلصت المباراة بهدف مقابل لا شيء للمنتخب المصري ليفوز الأربع مباريات الأولى في تصفيات أفريقيا. ودي أول مرة تحصل في تاريخ طبعا المنتخب المصري. دي كانت نهاية كلامنا مع حضراتكم النهارده. اتكلمنا مع حضراتكم بخصوص أشياء كتير. في نهاية الكلام ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وفي نهاية الكلام سلام.